هلا وشيف شاهين، شلون صحتك؟ مشتاق لك واكلاتك جيده وانت شخصيه محبوبه. وقالوا تطبخ حلو، وانا عاجبني انه تطبخ لي فد اكلتين طيبات. دولمة؟ لا مو دولمه برياني؟ ولا برياني. ليش تسبقني؟ انا احب اسوي لي تشيلي فراي وكبده. التشيلي فراي مو هواي، يعني اريد هيك على قد نفر، وبعد ما اوصيك التتبيله والمقادير. تشيلي فراي واحب الكبده، اموت على الكبده، ولو انا ما احب الكبد، اقصد يعني ما احب الكذب، اريد كبده انت كبده بعدها للزمان. كبده اريدها مرتبه محموسه ويا بهارات، فلفل اسود، ما يحتاج بعد اعدد لك المواد مالتها، والملح مالته بتقدم لي اياها وياها سلطه عراقيه. ماشي؟ انتظرك، وتحياتي لك وكل التوفيق والنجاح لك. استاذ حسين دعدوش، غالي والطلب رخيص، صار تدلل. بالبداية اريدك تجيب لي بطاطاية، تقصها من الاطراف، تشيك انه هذا الداخل مالتها يكون ابيض، هذه ممتازة للقلي، ما نريدها صفرة. تاخذ بطاطاية راح تقطعها على هالشكل هذا، وبعدين راح تسويها اصابع وبعدين مكعبات. انا راح اسوي تشيلي فراي بطريقة شوية مختلفة، راح نجيب جدر نخلي بيه ربع تانكر زيت، من الزيت يصير حار ننزل البطاطا ونخليها تطبخ على راحتها الى ان يصير عندنا كريسبي. هسه راح نجيب لنا فلفلاية خضراء صغيرة، راح نقص من عندها شريحتين صغار، وبعدين راح نثرمها كلش ناعم. وهمنا نحتاج وياها طماطايه، راح نقصها شرايح، وهمنا نثرمها بحجم الفلفل. بصلايه راح نحتاج لنا نص وحده، راح نقشرها وراح نقطعها شرايح كلش خفيفه. هنا انا عندي حبل ظهر مال العجل، راح اقطعها على شكل مكعبات، واذا راح تستعمل لحم غنم يكون افضل، اطيب بدسامه اكثر، بس المهم اللحمه مالتنا تكون طريه. بطاوه راح نخلي شويه هوايه زيت، وبس لا دقيقه نسينا فلفلايه صغيره حاده، راح اقطعها من عندها شويه، ما اريدها كلش سبايسي. هسه راح نرجع للطاوه مالتنا بعد ما صارت كلش حاره، راح ننزل بيها مكعبات اللحم ونخليها تلجع لجعه كلش زينه. بما يلجع اللحم مالتنا راح نشيك البطاطا مالتنا بعشر صارت ايبا تخبل وكريسبي لونها ذهبي، راح نشيلها ونخليها بصحن التقديم. راح تكون عندنا هذه قاعده، اكيد لازم نخلي فوقها رباطا ملح، رشه زينه فلفل اسود، ونقلبها. القاعده مالتنا صارت جاهزه. اللحم مالتنا تكرمل بدون ما يذوب ولا قطره مي، ينطينا نكهه لحم مركزه جدا. هسه راح نخلي فوقها البصل، فوقها الفلفل الاخضر، وراح نخلي هسه الفلفل الحار اللي ثرمناه قبل شويه. نعطيهم تقليبه سريعه، وهسه راح نضيف فوقاهم خاشوقه صغيره كمون، ونخلي فوقها خاشوقه صغيره بابريكا. انا دا استعمل هنا نوعيه مدخنه تنطينا نكهه دخان تخبل، ونص خاشوقه صغيره ثوم باودر. هاي اختياريه، اللي ما يحب يخليها لا يخليها. هسه اكيد لازم نسوي حركه مال نينجا ونخلي طن فلفل اسود فوقها وربع طن ملح، وبعدها راح نقلبها حتى هاي البهارات مالتنا تنحمس كلها والنكهه مالتنا تطلع تخبل. هسه واخيرا صار وقت نخلي الطماطم مالتنا لان بيها كميه مي عالي، فنخليها اخر شيء حتى شنو يصير عندنا مثل الصلصه. شيل التشيلي فراي مالتنا نخليه فوق البطاطا حتى يصير عندنا تشيلي فراي ويا البطاطا. استاذ حسان التشيلي فراي مالتك صار جاهز. هسه راح نروح نسوي الكبده. اول شيء فلفلايه خضراء راح نثرمها كلش ناعم، فص واحد ثوم راح اقشره واقطعه شرايح كلش خفيفه، وهم راح اجيب لي نص بصلايه وراح اقطعها شرايح كلش خفيفه. واكيد تتذكر الفلفلايه الحاره، هسه راح نقطع من عندها شويه هوايه مو هوايه. والله ما ادري افتهمت عليها ولا لا. كاسه كبيره راح نخلي شويه طحين، نضيف فوقها ربع طن فلفل اسود، وهنا راح نخلي 3 طنون ملح. مهمه لازم نملحها عندنا كلش زين، لان كل الملح راح يكون عندنا بالطحين. وهسه راح نعطيها خلطه سريعه. هسه راح نجيب الكبده مالتنا. هنا انا اذا استعمل كبده دجاج، اذا تحب تستعمل كبده ثانيه تشتغل بهاي الوصفه ماكو اي مشكله، بس ملاحظه صغيره لا تنقعها بالمي ولا تسلقها ولا تخلي لها خل ولا تسوي لها كل شيء. هسه راح نشيلها بيدنا ونخليها بالطحين ونغطيها بالطحين حتى كلها تتغطى وتسحب كل الرطوبه من الكبده. بطاوه خلينا شويه زيت، هاي مو شويه هوايه، ونبدي ننزل الكبده مالتنا ونخليها على اتجاه واحد الى ان تنحمس حمسه كلش زينه. نعطيها تقليبه سريعه، واهم شيء يصير عندنا هذا الوجه الكريسبي، يعني ينطيك في شيء ما ادري يعني يخبل. بهالمرحله هاي راح نضيف فوقها البصل، وهمنا فوقها الفلفل الاخضر، وهمنا الكم فص ثوم ثرمناهم قبل شويه. تتذكروا الفلفلايه الحاره هم راح نخليها فوقاهم. نعطيها تقليبه سريعه حتى كل هاي الخضروات تذبل عندنا. بالنسبه للبهارات مالتنا راح نخلي خاشوقه كبيره كمون، مهمه كلش تنطينا نكهه تخبل، وخاشوقه صغيره كزبره مطحونه. هسه راح نعطيها تقليبه سريعه. تقريبا الكبده مالتنا جاهزه، اذا تحب تاكلها هالشكل بالعافيه عليك، اما اني ما احب اكلها هيك، راح اخلي لها تقريبا ربع كوب دبس رمان، نغطيها تماما ونخليها تغلي لان الصوص مالتنا يثخن. وعلى مود نكسر الحموضه راح نخلي شويه كريمه طبخ، شويه مو هوايه، خليها تغلي الى ان تثخن بعد اكثر.
الكبده مالتنا صارت جاهزه، راح نشيلها ونخليها على طبق التقديم. استاذ حسان الكبده مالتك جاهزه، هسه راح ابدي اسوي لك سلطه عراقيه مرتبه. اول شيء راح نجيب لنا خياره، راح نقصها يمنى يسرى وراح نرجع نقصها بالنص. وهسه راح نجيب لنا خاشوقه وراح اسوي حركه اللي كلكم راح تعترضون عليها، واللي هي نشيل اللب اللي داخل الخيار، لان هذا بيه فقط مي ما بيه نكهه، والنكهه هي اغلبها بالقشر، واكيد راح نستمر ونشيلهم كلياتهم. الله يستر من عندكم. بعدها راح نقطعهم شرايح، وهسه راح نرجع نقطعهم مكعبات كلش صغيره. راح نشيلهم ونخليهم بكاسه. هسه راح نجيب لنا طماطتين، راح نقطعهم على شكل جوانح، وهمين راح نسوي حركه تعترضون عليها انتم. راح نجيب لنا كاسه وراح نشيل المي مال الطماطه نخليه بهاي الكاسه، فقط المي. وبعدها راح ناخذ الطماطه مالتنا ونقطعها على شكل مكعبات بحجم الخيار، نشيلها نخليها بكاسه. هسه راح نسوي تتبيله السلطه العراقيه، واللي هي هاي مي الطماطه، راح نخلي فوقها شويه خل، ربع طن زيت زيتون، طن ملح، شويه دبس رمان، وهذا اختياري. هسه نخلطها كلش زين، راح يصير عندنا مثل الصوص كلش ثخين. راح نشيلها نخليه فوق الطماطم والخيار، نقلبهم كلش زين. هسه راح نشيلهم ونخليهم صحن التقديم. هاي سلطه عراقيه على طريقتي. استاذ حسان الاكلات اللي طلبتها صارت جاهزه، تشيلي فراي، كبده والسلطه العراقيه صاروا جاهزين. بالعافيه، جربهم وادعي لي.